السلام عليكم شباب. هاي فحلة حناني وطواير صفر. فحلة حناني وطواير صفر. الله شاهد كله يدبن حناني، وبناتن عندنا موجودات. تجي شوف بناتها يلا تاخذها. 9 فحلة حناني وطيرة برتقالية، والباقي الطواير صفر، وزوج فحلة هم صفر هم وياهن. المهم 22 تك، وبهن ربع فرخ مالاتنا يطيرن، بس ذبيناهن ويداي هنا وظلن هنا يزقن، بس بهن طيارات يعني ربع فرخ. ذن وينهن؟ قدامكم حني مزاوي الصفرة وزاقات وشرط البيض والافراخ. طيور حلوة ومرتبة، بس عندنا طيور هواي ونريد نطلعها، يعني مو بسناها من طيور. ذن الداية كلها راح نطلعها، ما نخلي. عندنا وجبة فرخات راح نخلي، ما نخلي بعد غيرها. صفر حلوات خير من الله، والفحلة حناني. بهن هاي طيرة برتقالية، هاي ملغي، هاي الطيرة البرتقالية بهن، والباقي الفحلة حناني. طيور حلوة ومرتبة، بها ربع فرخ الطير عندنا، وكلها مزاوجة، طيرة وفحل. اي بها هنا بعد مزاوجات عندنا وزاقات. هاي راعيني يقول بهن جوهم بيض يريد ينقر، يعني طيور مشروطة، اذا ما يبيض ما يشد البيض يرجع، هذا قصده. هاي الطيور شكلها واحد. طيور حلوة ومرتبة. ما بين لا تك مفرد ولا هاي طيرة فحل. العنوان واسط الزبيدية.